هو عندهن بنيان لبخ وبياض. يمي دوامها ب8 تقعد ب6. يعين كان الله. يلا ما يخالف، هاي كلها على مود الحلا. على مود الحلا. على مود الحلا وذاته. هي صبابة من ربك. لا ما اجت عدله. خابرني. لو مو تقعد ب6 لو تقعد ب3. العوبة عوبة ما تصير لها كان. لو مو اساس وبتلو. نعم دكتور. تقولها رباط كون شريكي. اي والله. هذا ما قلت لي. شنو رايك بهذا الزواج؟ والله حقيقة أنا سيدي العزيز حلو، متكلم. نعم، متكلم. ما عندي كل مانع، حتى شوفوني قدامكم. نعم. قبعوني وخذوني بعباتي. دكتور شنو حقيقة؟ حكي؟ لا مو أنتم شنو اجيتوني من الباب ومن الشباك. نعم. فتقديركم يصير كذا كبير. طبعاً. إي والله. دبها، دبها، دبها. لا فشله، لا. لا، لا، ما عاقدين يا أخي. دكتور عيب من لا، العالم. بروح امك، لا، عيب. شنو بروح امك؟ لا، اخوي، صدق، صدق. تعال، تعال. يا ما يصير يمك. شنو ما يصير؟ انا بالوادم والله. اقعد يا عيبك، يا اقعد احكي. لا، اقعد شنو؟ اقعد احكي، ها؟ لا، اقعد ويا. يلا. اقعد عيب. يما! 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 يا. يا. اقعد ولك عيب يما. بابا. عيب. لا، اخوي، لا، نعقد ونتوكل على الله. شنو هي؟ احكي لي، يلا، احكي لي بشغلة الزواج. لا، ما يصير فشله، شنو؟ شنو فشله بابا؟ أنا ما عندي كل مشكلة، حتى شوفوني قدامكم. أبسط ما بيها سؤال واحد صغير. تفضل. من فرعين لفرعين ترك. شوف، أخذ السؤال الثاني مهم جدا. مهم السؤال جداً. الثاني. أشكرك. يلا. هي ليلى. رايها بيا كشدها. كجهامة، وسامة، كشخصية، بطاقة تموينية. كل وضعي فقري يعجب من عمك. بصراحة ليلى كلش معجبة برجولتك. هي شايفة من الرجولة. أنا الحايط منع خجرة. يا سلام. أخلي بيه 7 صور. مش وقت وحدث هذا الانجذاب. لليوم اللي احترق به المغزى.